في الجزء اللي فات عرفنا ازاي الفورك والبول ريكوست بيتموا. طيب دلوقتي انا جيت قلت لك انت موضوع كانك اونر بيكون عندك وليكن كذا ريبو. يعني لو جينا هنا وقلنا ان انت اونر، تمام، وليكن عندك كذا ريبو، فنيجي هنا مثلا نقول ان احنا عندنا ايه، ريبو واحد، نقول هنا عندنا ريبو اتنين، وعندنا ريبو تلاتة. انت لو جيت تلاحظ، انت دلوقتي لو جيت تمانج الموضوع بصيغه طبيعيه، ان انت هتعمل ايه؟ انا عايز مثلا اشتغل مع حد على كذا ريبو. انت الموضوع مش هيكون عندك في ريبو واحده بس، هيكون عندك في كذا ريبو. هتقول لي تمام، لو انا عايز حد يشتغل معايا فبالتالي هضيف كونتريبيوت كولابريشن معايا يقدر يشتغل. وانت هنا ما عندكش عدد معين في البروفايل، عدد معين من الكولابريشن تضيفه. انت ممكن تضيف كميه كبيره. بس لو جيت تلاحظ انت عندك هنا مشكله كده صغيره. ايه هي؟ لو عندك هنا كذا ريبو، انا كده بتعامل كايه، كبيرسونال اكونت. واي كولابريشن هيبدا يتعامل معايا في الريبوز دي هيبقى كلهم عندهم نفس الصلاحيه. فانا بيجي ساعات معايا سيناريوهات بحتاج ان انا مش كل الناس اللي تحتي، او معنى صح مش كل الكولابريتورز اللي موجودين يبقى عندهم نفس الصلاحيه. فبالتالي التعامل كبيرسونال اكونت هيبقى الموضوع مش افضل حاجه. فهنا نقدر نتكلم عن حاجه اسمها ايه، اورجانيزيشن اكونت. والاورجانيزيشن اكونت ده بيسمح لي ان انا لو عندي كذا ريبو، الاشخاص اللي لهم اكسس عليها، او لو عندي ريبو معينه الاشخاص اللي لهم اكسس عليها اقدر اخلي لكل واحد منهم صلاحيه مختلفه، بحيث ان هم ما يبقوش كلهم نفس الصلاحيه، واقدر ايه اقسمهم لصلاحيات مختلفه. طب تعالى نشوف الموضوع ده. انا جيت هنا الحساب بتاعي وعايز اعمل نظام الاورجانيزيشن ده. طيب بيتم ازاي؟ هاجي هنا عادي، اختار الايه، يا اورجانيزيشنز من هنا، يا اما اروح للسيتنج وابدا اعمل الاورجانيزيشن عادي. فاجي هنا واختار حته الاورجانيزيشنز. تمام، حلو. طبعا هيديك هنا اقتراحين، ان انت تستخدم الاورجانيزيشن، تعمل نيو اورجانيزيشن، او تحول الاكونت بتاعك كله للاورجانيزيشن اكونت. تمام. فانا هكتفي بس ان احنا نعمل ايه، اورجانيزيشن موجوده معانا في الحساب. فهنعمل هنا نيو اورجانيزيشن عادي. تمام. وطبعا هنختار هنا الخطه الايه، المدفوعه اللي هي الفري. حلو. وهنا بقول لك ايه هو الاورجانيزيشن نيم اللي عايز تعمله، وليكن مثلا نقول ايه، اورج واحد. حلو. وهنا الكونتاكت، الايميل اللي انت هتعمل عليه الاورجانيزيشن دي. بس بيقول لك هنا باين ان انت ما ينفعش تعملها كده، فممكن نسميها ايه، اورج وخلاص. بيقول لك ان المكان ده موجود، فلو يكن مثلا نقول ايه، خير. طب كويس، الحمد لله. حلو. وابدا اديله الايميل بتاعي. تمام. وبيقول لك ان انت عايزه هنا يبقى بيلونج للبيرسونال اكونت بتاعك ولا بالايه، فهنختار هنا تمام. وهنا تمام، وما هنقول له ايه، اي اكسبت، ونعمل ايه، نيكست. وكده هيبقى عملنا الاورجانيزيشن بتاعتنا. تمام. فهو بيعملها بس سيتنج اب. حلو. وبالتالي عملها. هنا بقى بيقول لك ايه، تضيف ناس والكلام ده، بس هنعمل لها سكيب دلوقتي. حلو. وبالتالي دي الاورجانيزيشن اللي احنا بنشتغل عليه. طيب حلو. الاورجانيزيشن ديت قلت لك ان احنا من خلالها ليه اصلا اتعملت، لان انا من خلالها اقدر يكون عندي كذا يوزر، ومن خلال اليوزرز دولت اقدر اوزع الصلاحيه بتاعت كل يوزر، او الصلاحيه بتاعت الممبرز اللي موجوده عندي، بحيث ان كل ما يبقاش عندهم نفس الصلاحيه زي ما هم شغالين عندي في ايه، في البيرسونال ريبو. تمام. فلو جينا هنا يبدا يقول لك شويه صلاحيات كده والكلام ده، بس هنيجي هنا مثلا نقول ايه، نخش على السيتنج. تمام. ومن خلال السيتنج احنا عايزين نبدا نضيف ناس تبدا ايه، تشتغل معانا. احنا هندخل على حاجه اسمها ايه، ممبر بيرفليكت. وممبر بيرفليكس ديت، ده بيقول لك ان انا عندي هنا البرميشنز اللي موجوده للناس بتاعت ايه اللي انا هضيفها. تمام. يعني ديت بتبقى الصلاحيات الديفولت لاي حد موجود فين، موجود في الاورجانيزيشن دي. زي مثلا ان انا بقول لك ان انت عندك هنا الاورجانيزيشن ابلاي تو اول ممبرز اند اكسكيوتنج او سايت كولابريتورز. تمام. فبالتالي ايه، دي الصلاحيات اللي موجوده. وطبعا بقدر هنا اغير الصلاحيات ديت. وهنا مثلا لو جينا نقول ان انت عندك الريبوستري بابليك ولا برايفت، تقدر تخليها من اكسس عليها والكلام ده، ويعمل كرييشن ليها للناس اللي موجوده في الصلاحيات ديت، الناس اللي موجوده في الاورجانيزيشن. تمام.
وهنا يقول لك ان انت عندك الريبوستري فوركينج، ان هو يقدر يعمل مثلا فوركينج للريبوستري ولا لا، وحته البريميشنز يقدر يعمل رايت ولا لا، وحته ان هو يقدر يعمل حته البيجز كرييشن اللي هم ممبر يبقى عندهم اللي هو يعملوا ببلش الكلام ده، وشويه اوامر كتير. فانا مش مهتم بالموضوع ده، المهم ان انا افهم ان الجزء ده هو اللي بيبقى فيه الصلاحيات الخاصه بمين، بالكل اللي موجودين في الاورجنايزيشن دي. تمام. فلو جينا هنا مثلا في الجنرال، ولو جينا نبص هنا على ايه، ده البروفايل الخاص بيها. بس احنا هنا مثلا، وهنا طبعا الدينجر زون اتكلمنا عنها حتى في البيرسونال ريبو، ان انت تقدر تمسح الاورجنايزيشن دي تتعامل معاها وهكذا. بس هنيجي هنا مثلا، وليكن ان احنا عايزين نضيف مين، ناس موجوده معانا في الاورجنايزيشن دي. تمام. وهنا طبعا بيوضح لك ايه الاورجنايزيشن رول، فمش محتاجينها دلوقتي. فنرجع على الاورجنايزيشن نفسها. لو جينا هنا مثلا اتكلمنا عن البيبول الموجودين، حلو، فبالتالي هتلاقيش غير مين، الممبر ده. فانت طبعا عايز تضيف ناس موجودين، فهتعمل ايه، انفايت للممبرز اللي موجودين، وتبدا تكتب له ايه، الايميل. وليكن ان انا عايز اضيف مثلا الحساب بتاعي تاني. تمام. واعمل له انفايت. تمام. هنا بقى بيقول له انت عايز تبعت له انفايت كايه، كممبر ولا كاونر؟ فاقول له لا، انا عايز ابعت له كايه، كممبر، واعمل له سيرن الانفيتيشن بتاعه. تمام. فبالتالي بعت له سند الانفيتيشن، والمفروض استنى ان هو يعمل له ايه، اكسبت. هتلاقي ضافت في حته ايه، الانفيتيشنز اللي بعتت. تمام. وهنا هيبعت لي رساله. لو جينا هنا مثلا حدثنا وجينا هنا، هيقول لك ان انت هيبعت لك رساله دلوقتي، ان انت بيقول لك ان انت عايز ايه، تعمل اكسبت على الانفيتيشن كولابريشن. لا مش هي دي، في رساله تانية المفروض، ايوه هي دي الجزء ده. تمام. بيقول لك انت عايز تضاف في ايه، الرساله دي. فهتعمل جوين عادي. تمام. وانت هتدخل هنا عادي بنفس الصلاحيات، بس هتعمل ايه، هنغير بس هنا عشان نعرف نعمل الموضوع ده. فنيجي هنا نخش هنا كده نغيرها. تمام. ونعمل فيو للانفيتيشن اللي هي مبعوتة لي، وبالتالي اعمل جوين عادي ومفيش فيها اي مشكله. تمام. فاقدر ارجع بقى هنا تاني عشان ايه، نبدا نعمل مانج من الحساب التاني. فلو جينا نبص على الاورجنايزيشن، انا كده الحساب اللي انا معايا كده كام، اتنين. حلو. يعني الشخص اللي موجود ده يقدر من خلالي يضيف كل حاجه، او الصلاحيات اللي انا وريتها لك هو يقدر يعملها. ازاي؟ يعني انا لو جيت هنا في الاورجنايزيشن دي، انا جيت هنا ودي اسم الاورجنايزيشن. تمام. خلي بالك من الحته دي. حلو. والاورجنايزيشن ديت، انا ببدا هنا اعمل الريبوز الخاصه اللي انا عايز اعملها، وطبعا بيبقى ليها ريبوستري خاصه ملهاش علاقه في الريبو الخاصه بالايه، بالبيرسونال. يعني نيجي هنا مثلا واقول ان انا عايز اعمل ريبو معينه، وليكن ان انا عايز اعمل هنا نيو ريبوستري. تمام. والريبوستري ديت مثلا اسميها ايه، وليكن اي حاجه مثلا، واقدر اعمل هنا ايه، كرييت للبروجكت ده او للريبو دي. تمام. حلو. لو انا رحت هنا بقى على الحساب التاني كعمار مثلا، اقدر ابص على الاورجنايزيشنز اللي انا موجود فيها. هيقول لي ان انت موجود في ممبر، موجود فين، في الاورجنايزيشن دي. فانا لو جيت هنا هيبقى ليا الصلاحيات ان انا ايه اللي حطها لي الاونر، ان انا اقدر اعدل على ايه، على البروجكت دي. يعني دلوقتي عندي ان انا عندي ايه، ريبو دي، فانا اقدر اعمل لها ايه، صلاحيات ان انا اضيفها. بس لو جيت تلاحظ انا ما ضغطت على الريبو دي ما ادانيش صلاحيات حتى ان انا اضيف ولا اعمل اي حاجه. هنا بقى يجي الحته دي، حته ايه، ان انا بقدر احدد الصلاحيات بتاعتك من هنا. ازاي؟ يعني انا لو جيت هنا دلوقتي انا بتكلم كاونر خاص فين، في الاورجنايزيشن دي، اقدر اجي هنا على مثلا الريبو دي. حلو. واقدر اجي اقول لك مثلا ايه، لو جينا هنا قلت لك ايه، على الصلاحيات اللي موجوده هنا، واقدر احدد واغير الصلاحيات بتاعتي. فهنيجي هنا مثلا، او يمكن من هنا برضه، حتى ممكن تيجي عنده هو نفسه. اجي هنا عند عمار ده مثلا، واقوم جاي له هنا، واقوم عامل ايه، مانج. ومن خلال اقدر اعمل له ايه، مانج للرول. فاجي اقول له مثلا مانج الاكسس بتاعته. حلو. فبالتالي هبص الاقي اللي متفعل له هنا ايه، الريد. لا اقول له انا عايز اعمل لك ايه هنا الرايت عادي ومفيش فيها اي مشكله. فاجي انا اعمل ايديت. تمام. واجي هنا هتلاقيه قام موجهني لايه، للصلاحيات بتاعت الممبرز. حلو. فانا اقدر اجي هنا اقول له ايه، لا خليها مثلا رايت. حلو. اقول له تمام، انا عايز اعملها تشينج للرايت ومفيش فيها اي مشكله. حلو. فبالتالي اتعمل لها ابديت. المفروض يتعمل لها تشينج، يعني لو عملنا كده ريفرش المفروض تكون اتحولت لرايت. حلو. فانا لو جيت هنا وعملت مثلا ريفرش، فبالتالي ظهر لي صلاحيات ان انا اقدر ايه، اعمل واضيف اي حاجه.
فلو جيت هنا ممكن اعمل فايل مثلا وليكن مثلا ايه، فايل واحد، او اقول له مثلا فايل واحد دوت تي اكس تي. تمام. وبالتالي اعمل هنا ايه، كومنت للتشينجز، واقول له كرييت فايل واحد، واقول له ايه، كومنت للتشينجز. حلو. فلو رحنا الحساب التاني قال ان هو ايه، يقدر يعدل. فلو جيت هنا على الريبوستري هبص الاقي ان انا عندي هنا ايه، في الريبوستري ما فيش الا ايه، هي الفيرست بروجكت. تمام. وهاجي ادخل الاقي التعديل اللي هو اضافه سمع وما فيش فيه اي مشكله. تمام. فانا كده اتعاملت مع نوع من انواع الناس او من انواع اليوزرز اللي يقدروا يعملوا اكسس معايا، وهو اسمه الممبر. تمام. طيب في نوع تاني، في نوع تاني. ايه هو النوع التاني؟ ان انا ممكن اضيف ناس تانية مش موجوده كممبر في الاورجنايزيشن دي، ويقدر يضيفها عادي. ازاي؟ عن طريق ان انا لو جيت هنا، تمام، عملت هنا كونتريبيوت والتيمز. حلو. وجيت هنا قال لك ان انت عندك شويه رولز والكلام ده، لا مش عاوزينها، احنا عايزين نضيف اد ايه، بيبل. حلو. لو جيت هنا مثلا ده مثلا حد موجود جوه، احنا مثلا عايزين نشيله ونضيفه كايه، كحاجه اسمها اوتسايد كولابريتور. فهنيجي هنا مثلا ونيجي عند البيبلز ون ايه، ونشيله من الاورجنايزيشن دي. تمام. فهنعمل له ريموف. حلو. وهنضيفه كايه، كحاجه مختلفه شويه. لو جينا عملنا هنا ريفرش فبالتالي مش هيبقى موجود معانا. بس عايزين نيجي مثلا في الريبو دي نبدا نضيفه فين، في المشروع ده وليكن. حلو. فهنضيفه ازاي؟ عن طريق ان انا اجي هنا في المشروع عادي، واعمل هنا ايه، الكولابريتورز. فلو قلت هنا اد حد، وقلت ان انا عايز هنا اضيف مين ايه، قلت مثلا عمار. حلو. فبالتالي الموضوع ظهر مختلف. هنا قال لي ان انت بتعمل او انفايت لاوتسايد كولابريتور، يعني هنا شخص مش موجود اصلا في الاورجنايزيشن وانت عايز تضيفه. ده الموضوع هيتم ازاي؟ هيتم ان انا اعمل له كده. تمام. انا هنا بحدد له الرولز اللي هيدخل بيها. طيب يبقى انا قلت لو انا عايز احدد الرولز اللي موجوده ببدا احدد له هنا ايه، الرولز. طيب لو انا دخلته هنا بيقول لك ان انت عندك البيزك الرول اللي موجود اصلا، بس انا ممكن اخليه مثلا هو يخش بس يبقى ايه، ريد فقط. فاجي هنا اقول له مثلا اد سيكشن اوت سيلكشن. حلو. وبالتالي يستنى ايه، الانفيتيشن. فنيجي هنا في الحساب ده. تمام. فنيجي نعمل كده، قال لك ان انت عندك اكسبت الانفيتيشن ليك على ايه، ككولابريتور، تبقى كولابريت على ايه، على الشغل ده. فاقول له اكسبت، مفيش فيه اي مشكله. وخلي بالك انا ضفتك كايه، كريد، يعني انت مالكش الصلاحيه ان انت تضيف. حتى لو تلاقي هنا مفيش هنا اضافه ولا في اي حاجه، انا شايف بس الملفات. تمام. فانا هنا نقدر نصنف ان انا عندي نوعين من اليوزرز بيتعاملوا معايا في الجزء ده. اول واحد وهو ايه، الممبر، وده الشخص اللي انا بضيفه جوه الاورجنايزيشن عادي، وبيطبق عليه ديفولت الصلاحيات اللي انا حاططها جوه الاورجنايزيشن، ان انا جيت حطيتها هنا جوه الاورجنايزيشن نفسها مش جوه الريبو. تمام. يعني انا جيت هنا قلت لك الصلاحيات اللي بتطبق تلقائي على الناس اللي موجوده. يعني مثلا لو رحنا هنا في الممبر بريفليج، وقلت لك ان انا عندي دي الصلاحيات اللي بتطبق كديفولت على ايه، على كل الممبرز. تمام. اما فيها نوع تاني قال لك اللي هو اسمه ايه، الاوتسايد كولابريتورز. والاوتسايد كولابريتورز ده اول ما بضيفه بيبدا يقول لي حدد الصلاحيه اللي عايز يدخل بيها، عايز ريد، رايت، عايز اي صلاحيه مهما كانت. بس اللي هو انا بحدد له الصلاحيه اول ما يدخل، وبيكون له الاكسس على مين، على المشروع ده. طيب تعالى بقى نرجع ونحذفه مثلا، ان احنا عايزين نروح على السيتنج. حلو. ونيجي عند الكولابريتورز اللي موجودين، ونحذف مين، نعمل ريموف. وطبعا اقدر اعمل له تشينج للرول. تمام. فدي كان انا عايز احذفه خالص واضيفه كايه، كممبر. حلو. فهنيجي هنا قلنا ان احنا نيجي ازاي نضيفه كممبر هنا في البيبول. حلو. واجي اقول ان انا عايز اضيف، اعمل انفايت لناس موجوده، وليكن ان انا عايز اعمل لمين، نفس الاسم. حلو. فنيجي هنا نضيف ونعمل انفايت، وايه يضاف عادي ولا فيها اي مشكله. تمام. فهنروح هنا على الحساب الموجود هنا، نقول له جوين عادي. حلو. تمام. هنغير بس هنا ايه الصلاحيه، خليها كده، ونعمل فيو للانفيتيشن اللي جت، ونقول له ايه، جوين عادي ومفيش فيها اي مشكله. تمام. فبالتالي انا عملت جوين عادي. نرجع بقى للاونر، وكده هو معايا. طب لو انا دلوقتي جيت عملت كمان ريبو، وليكن عملت مشروع تاني سميته ايه، سكند بروجكت. تمام. وطبعا عملت كرييت ليه. حلو. لو جينا هنا في
الريبوز اللي خاصه هيبقى عندي هنا ايه؟ هيبقى عندي هنا الفيرست والسكند. فلو جينا هنا عند الممبر، تمام، هنيجي ندخل عليه كده مثلا، نعمل له مانج. فهتبص هيقول لك ان انا عندي ايه، هو دلوقتي ليه صلاحيه ان هو يتعامل مع الريبو الاولانيه والريبو الثانيه، وليكن ان هو قال لك ان هو في الاثنين ايه رايت. طيب حلو، انا ليه الاثنين هنا هو في الاثنين رايت؟ عشان هنا انا قلت لك ان الديفولت اللي انا بحدده في الاورجنايزيشن بيتطبق عليه، وانا ضفته تاني فبالتالي هو ايه رايت في الاثنين. طيب حلو، انا مثلا عايز اخلي في الفيرست بروجكت يبقى رايت وفي السكند بروجكت يبقى ايه ريد. فهنيجي نعمل مانج، تمام، وايه هنعمل هنا edit. هتقول لي بسيط، هاجي هنا واقوم اعمل هنا ايه ريد. طيب تمام، مفيش فيها مشكله، واقول له اعمل خلي البرميشن بتاعك يتغير، مفيش فيها اي مشكله. فبالتالي لو عملنا كده ابديت فهو بقى ريد. تمام، هنرجع بقى كده خطوه ونبدا نخش على ايه، نروح على الريبوس، او بمعنى صح نروح على البيبول ونعمل اكسس ليه كده، نشوف ايه بقت عامله ازاي. المفروض تبقى ريد ورايت. لو جينا نلاحظ هنلاقي بقت ايه ريد وريد. ومن هنا نفهم ان اي صلاحيات انا بغيرها هي بتتغير في كل الريبوز. طيب ده ينفع؟ اقول لك لا، بس دي اللي بتعملها الاورجانيزيشن. ان انا هنا لو جيت نعمل اي تعديل في الصلاحيات بيتطبق على الشخص ده في كل الريبوز. طيب فين الفصل اللي حصل؟ الفصل اللي حصل ما بين الكولابريتورز الاوتسايد كولابريتورز. اما بالنسبه للممبر صلاحيتهم مشتركه في كل الريبوز اللي موجوده فين في الاورجانيزيشن. تمام. ومن هنا يظهر حل تاني اسمه ايه التيمز، بس هنتكلم عليه في الفيديو الجاي.